السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم بكل خير والله يعطيكم العافية. اليوم عندنا الشرح إن شاء الله بيكون سهل إن شاء الله اللي عنده مشكلة في برنامج أو بي سي أو بي إس آسف استديو. هذا البرنامج معروف لعمل شروحات، تسجيل سطح المكتب. آه، في مشكلة كثيرة يعني منتشرة عند كثير من أصحاب الشروحات في هذا البرنامج خصوصا، انه يكون في فرق بين الحركة وبين الصوت. وانا صارت معاي بحيث انه صار في عملية ارتباك شوي حتى للمتلقي، انه يكون في فرق بين الحركة وبين الصوت. اليوم بنعالج هذه الحركة بإذن الله، وبيكون بإذن الله تتوافق الحركة مع الصوت، وبيكون كل شيء مضبوط بإذن الله إن شاء الله. أكثر الناس يستخدمون اللي هو عملية انه يحط رقم كذا وتمشي تمشي ما تمشي ما تمشي في البرنامج نفسه. لكن هذا خطأ. البرنامج هي عملية رياضية بالضبط. بنحللها مع بعض ان شاء الله، ما راح نطول. بالنسبة يعتمد على الفريم اللي انت تستخدمه لهذا البرنامج. لو رحنا للسيتنج، دخلنا على الفيديو، انا الفريم عندي اللي استخدمه 30. في ممكن أحد الأشخاص يستخدم 60 فريم، في ممكن يستخدم 20 فريم، كل حسب جهازه وكذا. فأنا الآن أستخدم 30 فريم. فكيف أعرف نسبة التأخير عندي وعدم توافق الحركة مع الصوت؟ يعني الآن الحمد لله أعتقد أنه إن شاء الله البرنامج عندي تمام متوافق مع الصوت والحركة. لو رحنا بالماوس على كلمة فايل وأديت وفيو، الآن صوتي متوافق حتى مع علامة الماوس والتأشير على كلمة edit والتأشير كذلك على كلمة فايل. في ناس كثيرين لا، الماوس يكون مثلا على كلمة فايل وهو يقول فايل، فما يكون في تأخير حوالي ثانيتين أو 3 ثواني، وهذا يسبب انزعاج أصلا حتى للي يعمل شروحات، وكذلك المتلقي، خاصة أنا انتقلت بين شرح وشرح. لذلك عندنا طريقة إن شاء الله بسيطة إن شاء الله، نعرف كيف يكون في تأخير ونعرف كيف نعدل هذا التأخير، وبإذن الله يكون في توافق بين الصوت والصورة. في رابط بيكون إن شاء الله أسفل هذا الفيديو في الوصف بإذن الله، موقع ننتقل له ونعرف كيف نحسبها بإذن الله. هذا هو الموقع. أنا استخدم فريم 30، نكتب 30، أضغط على أول كلمة على اليسار، أعطاني إني أنا أستخدم 0.03 فريمز بير ميلي سكند. فهذا الرقم أنا بحفظه. في أحد ممكن يجيني يقول لا أنا أستخدم فريم 60 مثلا، خلينا نقول 60. خلينا نسوي كلير أول شيء الرقم، نقول 60، نضغط. هذا الرقم لابد برضو كذلك تحفظ هذا الرقم. هذا الرقم بيخصك، وبننتقل إلى مرحلة ثانية بحيث أن نعدل فيها الصوت. نرجع الآن نسوي كلير ونرجع على الفريم اللي أنا أستخدمه 30 ونعطي كولكت. إذا هذا الرقم عندي اللي هو 0.03. حلو. الآن ننتقل المرحلة الثانية اللي هي عملية نستخدم بالحاسبة. هذه الحاسبة الآن أضغط على 3 وأقسمها على اللي طلع معي في الناتج في الموقع نفسه 0.03 يساوي، طلع الناتج عندي هنا الآن 100 بالضبط. 100 هذه أنا بحتفظ بهذا الرقم ونكنسل عملية الحاسبة. الآن نروح لهذا للصوت للديسكتوب، احنا ما راح نحتاجه. احنا نحتاج ونعدل على المايك. ندخل على الاعدادات من هذه الايقونة هذه، نضغط عليها ضغطة واحدة، يفتح لي خانة فيها اعدادات. اضغط على الاخير، الاعداد الاخير، ضغطة واحدة، يطلع لي هذا المربع الاول اللي هو ساينز اوفيس، بنخليه على الزيرو، ما راح نغير فيه، لكن التغيير حيكون في هذا المكان. ممكن اول ما تفتح انت الاعدادات زي كذا بيكون عندك 15 20، وهذا اللي بيسبب لك هو المشكلة. هذا اللي بيسبب لك عملية التأخير بين الحركة
وبين الصوت. لذلك أنا وضعت اللي طلع معي الناتج 100 وضعته هنا في هذه الخانة وقفلت، سويت عملية كلوز. صار الآن عندي توافق بين الصوت والصورة، وزنت بين الصوت وبين الصوت وبين الحركة، حركة الماوس والشرح. كذا احنا وصلنا إلى نهاية شرح الفيديو، وأتمنى أني أفدتكم إن شاء الله، وأنتم طبقوا وإن شاء الله أنه يضبط معاكم، خاصة للي عنده فرق بين الكلمة والحركة. والله يعطيكم ألف عافية، ونشوفكم إن شاء الله في شروحات أخرى.